السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أخوكم رضا الشويلي اللي انتشرت صوري مع الفنانة آشتي حديد. آشتي أخت وصديقة وعزيز علي. كانت عن خطوبتها، فجأة تفركش الأمر مالتها. هي ما حبت أنه يكون الموضوع يعني يكون مردود سلبي عليها، فطلبت من عندي أنه أكون أني أمثل هذا الدور، أنه أكون أني الخطيب أو أنه أكون أني اللي أقوم بالمشهد. وإحنا بحكم صداقتنا وحكم ميانتنا وافقت أنه أساعدها بشروط أنه ما تطلع صورتي على مود لا يكون هذا الموضوع يأثر تأثير سلبي علي. فإنه وافقت، قالت تمام أنه ما راح تطلع صورتك، وهاي مجرد طلب المساعدة. بعد ما انتهت الموضوع والمراسيم، قمت بالمراسيم وأديت الأمر على ما هو عليه، أديت الأمر مثل ما هو كان. بعد ما انتهت المراسيم تفاجأت أنه صوري بجميع التواصل الاجتماعي. أول شيء أنا رجل ابن عائلة معروفة، حقيقة الموضوع كان مردود سلبي كلش كبير علي من الناحية العشائرية، كان موضوع كلش حساس بالنسبة لي، وأني ماكو أي شيء يربطنا بيها، لا عقد سيد ولا عقد محكمة، لا شرعا ولا قانونا. وأدعي لها أنه الله يوفقها بحياتها، تبقى أخت وعزيزة وصديقة، والله يهنيها بحياتها. لذا حبيت أنوه لهذا الموضوع.